okay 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 شباب حبايبنا، خلينا ندخل على اللعبة معلم. حان وقت يا شباب اللحظة اللي كلياتنا بننتظرها يا شباب. okay خلينا ندخل معلم نشوف اللعبة يا اساطير. شباب صلوا على النبي حبايبي. ويل شوفوا اللوبي، ويلي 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 على اللوبي معلم، تغيرت اللوبي هون معلم معنا. okay اوه اولتها اول دخله معلم اعطونا شيء skin الجديد الاحمر شباب. ندخل عليه باول شيء هذا شباب، ندخل عليه مباشرة بدون تفكير، بدون تفكير ندخل عليه مباشرة شباب. هذا ال skin ندخل عليه ولازم نحصل عليه على السريع. هذا skin البنت. okay معلم عندنا هون skin جديد للبنت. يا سلام، هل يا ترى للشاب موجود ولا هذا مو للشاب؟ فكرت للشاب وبس. لا الشاب يصير للشاب ولا ما يصير للشاب؟ للشاب معلم هذا لا بس لا بنت. يلا معلم بنجيبه، بنجيب يا جميل، بنجيب يا جميل، بنجيب بنجيب معلم. اول شيء شباب ما ادخل على اللعبة معلم بيعطيك هذا الشيء حلو كثير حلو حلو. نجيب هذا يا جميل. ايوه ايوه يا شباب، لا تنسونا باللايكات حبايبنا. كمان let's go. هذا نشوف ناخذ هذا معلم، هذا شيء يعني بدون تفكير معلم. هذا بندخل بناخذ اول شيء معلم حبيبي والله على السريع على السريع على السريع على السريع على السريع يا شباب، على السريع بندخل لهون شباب الحلوين. حتى مانو عرمانو. ايوه يا جميل. okay هاي اولا شباب، هون يا شباب نفس الوقت هون عندنا بطاقات 20 بطاقة شباب، لا تنسوا تاخذوها شباب اول ما تدخلون على البطاقات ال token. هذا هو شباب اول شيء. ثاني شيء هذا خلصنا من الامر، خلينا ندخل على ال ranked شباب، ندخل على ال magic cube. ما في شيء بال magic cube شباب، هذا هو نفس الشيء. ندخل على ال ranked شباب. قول لي هذا skin جديد كمان ولا كيف؟ ولا انا مالي اخذه معلم؟ anyway معلم روح روح يا شباب، ترى حبيبي والله روح. نكمل شباب. يا سلام سكنين بنت باللوز يا اخي. ايوه حبيبي والله، هات لشوف. تمام التمام، هيك بكون شباب اخذت الاوضاع. طبعا نفس الوقت شباب، نفس الوقت هون عندنا بطاقات ال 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 شو اسمه ال clan، ناخذهم باللوز. هي اخذناهم. هون في بطاقة تغيير اسم كمان معلم، ناخذها كمان باللوز بتلزم حبيبي. هاي اخذت شباب هدول الاشياء، خلص عندنا skin جديد وكل شيء باللوز. شو نطلع على برا، خلينا نشوف الشيء الثاني يا شباب. هات لنشوف معلم، هات لنشوف يا جميل. okay نجي لهون نفتح من هون. اوه هي تبعت ال clash squad شباب، اللي صار تغيير بال clash squad. عندنا هون اضافات صارت بال clash squad باللوز. عندنا هون الحاضنة بنعرفها. okay تمام هي بنعرفها. okay اول شيء شباب عندنا وقت الوضع يا شباب. okay عندنا هون اللوبي تغير شكله. تمام خلينا ندخل على شو نحب ندخل؟ وين ندخل؟ وين ندخل؟ ندخل على اليسار. حلو الوضع معلم. هون يا شباب اللي عندنا ندخل عندنا هون يا شباب الاشكال، ال rank تغير شكله معلم، تغير شكله معلم. هي بالنسبة لل rank معلم، شوفوا ركزوا معي كيف. نجي لهون نعمل نشوف كلهم، شايفين شباب معلم؟ كله شكلهم كلهم تغير معلم، كله تغير شكله معلم، كلش تغير شباب يعني الاجواء مع الاجواء معلم. هون معلم عندنا هون صار نقدر اول ما نوصل grand master نقدر نحصل على هذا ال banner. okay هذول الاشياء، هذول الاشياء كله تغير معلم. صار 2000 شباب، ما اعتقد كان 1000، كان 2000 هون معلم. حلو هون معلم هون اشكال جديدة لل rank العادي، ال clash squad شباب اشكال جديدة. تمام يعني حبيبي والله اعتقد اليوم اليوم صح، اليوم يتجدد يمكن ال clash squad كمان على حسب علمي. لازم يكون يوم مجود. لا لا غدا يتجدد هو صح، غدا غدا يتجدد سواء مثل ما انتم شايفين مكتوب هون. حلو هاي بالنسبة لل rank وما rank شباب. okay اللي بعده ايوه شباب، هون يا حبايبي لما ندخل على ال profile. تمام نتجي لهون، هون هون صار عندنا شباب هون نقدر نخفي ولا ما نخفي الديو ديناميكي وهذا معلم. فهمتوا علي كيف حبيبي والله؟ هون على ال style شو هون كمان في حبيبي والله. okay باللوز. طب هون عم طالع هون شيء مثل العلامة، هات لنشوف. عجب، هل يا ترى زادون هدول الاشياء شباب، هدول الموجودات هون معلم لما ندخل على الوضع ولا كيف؟ هذا نشوف، نعمل نشيل نحط affichage، نعمل هون هون معلم. okay man okay شباب، الان رح ندخل على الخزنة شباب، نشوف شو في بالخزنه يا اساطير. ندخل على الخزنة شباب. قول لي اوبا، يا سلام على المنظر الجميل يا حلوين. طولوا بالكم معلم حبايبنا. نجي لهون معلم. طبعا هون الخزنة شباب صار في شيئين بالخزنه معلم. تمام عندنا صرنا نختار اثنين style. تمام شو طلعنا هون يعني الشيئين المفضلين. فهمتوا علي كيف؟ رح نختار شباب، نجرب نعمل نختار شيء. okay طولوا بالكم، خلينا ال skin على حاله، رح نعمل له يعني نخليه على حاله، هذا نخليه هون نعمل له equip. تمام هذا الاول. تمام رح نروح على الطرف الثاني شباب، رح نغير شيء ثاني. خلينا نحط هذا كمان. لما تجوا لنا هون بتعملون هون تثبيت لما هون. okay صار عندنا اثنين style شباب، نعمل هون حفظ. طولوا بالكم شباب، هذا بالنسبة لل style الاول. عندنا هون style الاول شباب. okay صار في ستايلين معلم، نقدر نحط سكنين مفضلين يعني اللي تحب تعملهم. فهمت علي كيف؟ حلو هاي بالنسبة للخزنه شباب. الخزنة هون معلم تغيرت شكلها، كان هون صار في هون حبايبنا صار في ال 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 الحقيبة هون صارت نفس الوقت. ثواني شوي. ايه الحقيبة صار صار ال mode هون صار، والحقيبات والرقصات وكل شيء. ثواني معلم خلينا نشوف شباب، هل يا ترى في رقصات جديدة ولا لا؟ بالعادة بيكون في رقصات جديدة شباب هون لما كل تحديث. هات لنشوف، هات لنشوف معلم. okay لا ما فيش، ما في رقصات معلم. ايوه شباب في رقصه معلم حبيت اشوفها شباب، اشكال الرقصة هي، طولوا بالكم. yep شباب yep هي شباب رقصوا على هالرقصه شباب، هي غيروا لها ال effect تبعها. شوف معلم ما كانت هيك قبل على حسب علمي، ما كانت هيك شباب، تغير شكلها معلم، صار فيها شكل جديد. فهمت علي؟ يعني شيء جديد. هي شوف الانميات هذول كلها على حالهم ما غيروا اشكالها. هي نفس الشيء، نفس الشيء هون. الليل ليل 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 ليل. طبعا شباب برجع بكرر حبايبنا، اذا تحبون تعملون ال mod تجوا لهون، تجوا على ال armor هون معلم، على الخزنة، حلو، ندخل على ال mod، اجي لهون تقدر هون معلم، هون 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 بتقدر تختار اللي بدك اياه طبعا، بنت او شاب، او حتى تختار يعني تختار الحقيبة وما حقيبة، وحتى ال loot وما loot، كل شيء تختار معلم. هاي مفهومه معلم، هاي easy. هون بنفس الوقت صار هون ال mod عندنا جديد حلو. شو في هون معلم؟ هدول هن شباب الاشكال، اشكال السكنات صارت هيك هون اشكالها. حطوا شباب زبطوا السكنات، يعني صار نيجي لهون صار نشيل مثلا ال fire pass هذا، كيف بدنا نشيله مثلا؟ لا شباب هلا اذا بتختاروا على مميزة بس تحط عليه لحاله بيتحدد، يعني بتعمل هيك بتحدد لحاله، يعني فهمت علي كيف؟ بتحدد لحاله معلم. حلو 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 باللوز. لا والله غير شوي في مكان ال fire pass ات. لا والله نفس الشيء ما تغير شيء. هات لنشوف، تاكد من الامر. هذا هو مثل قبل يا معلم. لا والله وين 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 راس ساكورا معلم؟ وين راس ساكورا معلم؟ وينه؟ وين الساكورا يا زلمة؟ وينه؟ وين الساكورا يا شباب؟ وين الساكورا؟ وين الساكورا راح يا زلمة؟ بسم الله الرحمن الرحيم. الساكورا وين راح معلم؟ الساكورا راح شباب، شالوا لي الساكورا ولا شلون معلم؟ طول بالك معلم، وين الساكورا؟ الساكورا يا شباب وين؟ اين وين انت يا ساكورا؟ الساكورا اين هو؟ لا اراه. oh my God شباب طلع هون وراس ساكورا يا زلمة، اسف يعني خربطت معي يعني يا زلمة، تحت اتخربطت يا اخي تحت، غلطه شباب، غلطه يعني حبيبي والله. okay هيك تمام شباب صار حلو. كنت تحط على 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 الدويره على هذا، الله يرحمه يا اخي خفت يا شباب. شباب انا صار معي اكيد رح تصير معكم شباب، اللي صح تصير معكم اكتب بالتعليقات. هون الرقصات، هون الرقصات، هون السيارات، ولا كل شيء معلم صاروا موجودة، يعني صاروا يعني اجمل، يعني فهمت؟ نشوفها يعني افضل. حلو باللوز باللوز باللوز. okay هون الاسطوانات شباب، هون صرنا نختار اسطوانة خاصة لل music. الاشياء هون معلم حلو، الباكجات وما باكجات صاروا يعني والله شباب هالتجديد هذا كثير حلو. يعني صرنا معلم نقدر يعني نشوف ال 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 الاوضاع افضل واسرع، يعني اوضح اكثر. حلو هاي بالنسبة للخزنه معلم. ايوه شباب بالنسبة للمرافقين شباب، عندنا المرافق هذا يا جميل، تمام؟ طبعا هذا المرافق شباب باختصار طبعا مو موجود لحد الان شباب. هذا المرافق هذا اختصار شباب باختصار بيعمل مثل درع خلفي، يعني كانك حاطط السلاح هذول الاسلحة مثل طاوه طاوه معلم، بيكون خلفك معلم بتطوره وبيحميك. easy freeze معلم، هي شكله معلم بلوز يا جميل. حبايبنا هون لما ندخل على الاحداث في عندنا هون skin، يعني skin فرعوني فرعوني جميل جدا. اتفرجوا شباب، شوفوا شباب والله هذا معلم شكله شيء fire pass او شيء الله اعلم، عن جد شيء wow هال skin معلم، حلو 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 باللوز. okay شباب خلينا ندخل لهون نشوف. هون هذا عن شكل ال rank تغير هون معلم شوي، شكل ال rank هون تغير معلم. شوف لي على ال skin هذا ال style معلم، شيء باللوز يا زلمة. نقدر نختار الوضع والوضع يعني فهمت علي كيف؟ هذول مو مهم. عندنا ال clash squad هون معلم. اوب yep شباب رح ندخل، yep تذكرت التدريب، ندخل على التدريب شباب، ندخل على التدريب ال lucky royale معلم. هات لشوف ال lucky royale معلم، ال lucky royale ما في شيء هون جديد معلم. رح ندخل على ال lucky royale بعد شوي. في ال lucky royale رح نرجع نصور، لازم طول طول. okay معلم بال lucky royale معلم ما في شيء شباب، ما في شيء هون جديد، هذا هو نفس الشيء. رح ينزل skin شباب بعد 9 ساعات. okay نشوف ال skin اكيد رح يكون، ما عم نعرف، نشوف التدريب. خلينا نرجع على التدريب. اوه واخيرا رح نجرب ابو السلاح الجديد شباب، 3 طلقات. ول شو صار هون؟ شو صار هون معلم؟ ول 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 شو؟ اوه oh my God معلم، شو السلاح الجديد يا شباب؟ 3 طلقات معلم، ويلي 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 شو هالسلاح معلم؟ 3 طلقات ضرب معلم، شو هاد؟ ول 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 شو هالسلاح؟ كل عم قاعد عم جرب فيه معلم، طول تعال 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 تعال. هون معلم لازم تحمي. حمي معلم، حمي الطلقة ب 3 2 ابلع. oh my God. 1 2 اوه اوه طولي بالك معلم، طولي بالك معلم، طولي بالك. تحمي هيك ضربة، يعني كمان تحمي الطلقة معلم، كمان تحمي الضربة شاب بتصير ضربة أقوى يعني. شوف معلم، تعال هون يا baby، تعال تعال bro bro please ابلع. اي اي لا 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 والله يا اخي، يا اخي بدي اعمل يا اخي والله شاب شيء مو طبيعي معلم، شيء مو طبيعي يا اخي والله. السلاح معلم ثواني شوي، خلينا نطلع شوي لورا، نروح نشوف جرب على الآلة معلم، طولي بالكم. okay ضربة عادية معلم 15 بدون درع ولا شيء. okay خلينا نضرب معلم، نجرب هيك بس بشكل هيك سريع. طب نضرب على العادي هون. okay 82 يعني ايش يعني تقريبا ضربة واحدة معلم مثل البربر، يعني يعتبر مثل البربر بس، ولكن طول بالك. well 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 شو هاد؟ well فانت عم بحاول يعني انه احمي. والله سلاح شباب الصراحة حبيبي والله. يلا ابلع 24 24 باللوز. ايوه شباب هون بالنسبة للاسلحة شباب ضافوا عليهم اشياء هون معلم، الخصوصيات وما خصوصيات يعني شيء باللوز. هون على الجروزا صار له قطعه، تمام. هذا نشوف نلعب عليه معلم كيف الجروزا بقطعه 40 يضرب يا الله well باللوز. تمام التمام. نشوف الوضع هذا معلم. شو كمان عندنا هذا السلاح شباب، هذا الجديد كمان ابو 100 طلقه كمان، حطوا له قول صار له قطعه معلم، بيقوي القوة معلم، القوة. يا لطيف يا لطيف معلم على السرعة، يا لطيف على السرعة شباب، شيء مو طبيعي معلم. ول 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 باللوز يا زلمة، تفرج سرعته صارت اسطورية يا اخي، السرعة اسطورية صارت معلم. هذا شوف جرب سكايلر معلم، سكايلر سكايلر ضافوا غيروا سكايلر كمان معلم. شوف شباب لما تحدد على سكايلر، شوف تخلي يعني تبقى كابس الكبسه، انا كبس على الكبسه شباب، حلو باللوز. يعني بتقدر هلا الان شباب سكايلر يعني بتخلي الضربة يعني بكل دقه اكثر، بتم يعني بتبقى كبس على الكبسه، بتخلي يعني الضربة بدقة اكثر. حبيبي والله ما بعرف اذا فهمتوا علي. المهم شباب هذه شباب معلم، شوف ال skin السلاح باللوز. شوفوا كمان شيء عم بيقولوا شباب قوي السكار، قوي السكار شباب، وقوي ال AUG، وقوي كمان شو كمان. طبعا شباب هون بالنسبة للسكايلر مثل ما انتم شايفين على الصورة هون عندنا صار تعديل على سكايلر، تمام. اضغط على زر المهارة ضغط مطولة، يعني بتضغط مطولة بصير الهدف اكثر دقه، يعني دقه افضل. هي بالنسبة لسكايلر معلم، التغيير اللي صار بسكايلر. شباب شباب هون معلم عندنا هون التعاون بين Assassin's Creed معلم، رح يصير في تعاون بين Assassin's Creed معلم، يعني اشي باللوز. حبايبنا بالنسبة للتطورات بالاسلحة اللي صارت، عنا ال AUG ارتفع الضرر والمدى، والسكار ارتفع الضرر والمدى، وهذا الرفراف ضبطته بس، ولكن اسلحة القرب حبيبي والله خرب شوي معلم، بس لكن رح نجرب كل الشباب وان شاء الله لما ندخل بال ranked ونجربه المعلم على ال live وكل شيء تمام. بالنسبة لل switch تبع sniper شباب مثل ما انتم شايفين يعني هذا يلا هذا يعني ما اعرف مثل قبل شباب، مو سريع كثير. خلينا نحط ال switch كيف صار، يعني it's عادي شباب، يعني normal، ما اعرف، ما انا ما عم شوف الفرق. شوف بطيء، شايفين شباب بطيء، هذا هو، شايفين بطيء شوي معلم، هذا هو في بطء معلم والله، شو بطيء شوي، حسب مرات بيشتغل بطيء مرات ما بيكون بطيء. okay okay شباب، هلا هون شباب صار في شيء جديد شباب ماشي ما لاحظت عليه من شوي، اللي هو شباب عدد السكنات. ركز معلم العدد يعني تبع السكنات، ركزوا معي تشيف، يعني عدد الراس اللي عندك، الاقنعة هذول موجودات، وهذول كلهم صار يطلعوا عندك شباب حبايبنا بالخزنه هي، شايفين معي كيف؟ والحبيبي والله والله شباب ما انتبهت لهذا الشيء شباب، باللوز حلو، تغيير حلو. اوه الله لا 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 شباب، شوفوا ساحة التدريب، ساحة التدريب شو؟ ساحة الانتظار. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام، الوان وما الوان وموسيقى. هات شوف الموسيقى، نسمع الموسيقى شباب، طولوا بالكم. okay معلم، خف ال copyright معلم حبيبي والله. okay شوف هي الساحة هون تغيرت، حلو، شيء كثير حلو، ما ينبع شيء copyright لازم طولي بالك. طيارة جديدة معلم باللوز. طبعا شباب هون بالنسبة للخريطه، تمام، صار في تغيرات. ثواني معلم رح افرجيكم اياها على الصورة. فرجيكم اياها الصورة شباب مثل ما انتم شايفين. طول بالكم فرجيكم الصورة الموجودة هون معلم. في هون الصورة شباب فرجيكم اياها اللي هون معلم. هون صار في تغييرات في الخرائط، تمام، في الميل والمارس وهذا معلم اضافات اضافوا عليها. لكن احنا نروح نحاول نروح وين نروح؟ نروح على الهنجر. خلينا نروح على الهنجر معلم. الهنجر ندخل على الهنجر مثلا لنشوف ممكن هي بال rank تغيرت ولا لا. لنشوف معلم، طول بالكم. بالهنجر معلم ضافوا اشياء، okay، لا بالمارس عفوا، بالمارس والهنجر، لا الهنجر ضافوا اشياء بالهنجر جاب اللي هي بال clash squad مش بالبرمودا معلم. هون هات لنشوف. مع ذلك راح اشوف الالوان معلم. اوه هون يا شباب، هون يا معلم تغير هذا ال bridge هذا معلم، تغير شكله. ايوه يا شباب، موضوع ال Assassin's Creed معلم، ال Assassin's Creed معلم، ال Assassin's Creed شباب. هي ال bridge هذا شباب تبع ال Assassin's Creed. شفت لما واحد يطلع لفوق ويقفز، يا سلام عليك. هات شوف الارض معلم حبيبي والله. هي ال Assassin's Creed شباب. bro bro please please لا تقتلني bro حبيبي. خلينا بس نجرب معلم، نشوف معلم بيطلع لفوق يا زلمه، بيطلع لفوق معلم، بيطلع على الفوق. يلا اهبط يلا انزل. بربر معلم على السريع معلم، بربر بربر معلم، ما في مزح. هي تبع ال Assassin's Creed شباب. يلا انقلع. ايه تمانو، واحد هون كمان. هاي خلصنا منه معلم، لازم نطلعهم. well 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 شباب، شو معلم؟ شوف شوف يا زلمة شوف، يا لطيف شباب. well هنقول شوف معلم، شوفوا شوف معلم، شوف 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 شوفوا شباب المنطقة معلم تغيرت هون معلم. يا سلام عليك، كفو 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 والله حلو، اقسم بالله معلم. فرج معلم، نطلع رح نطلع على المكان. شو هذا فوق معلم؟ شو هذا فوق يا زلمة؟ والله ما شفت يا زلمة، يخرب بيته. okay يلا نط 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 اقفز. ما بدي يقفز معلم اقول، بس والله الصراحة شباب شيء مرتب معلم. كفو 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 كفو. طبعا هون لما ندخل على الخريطة شباب شايفين معلم زادوا كل شيء ابراج، يعني حطوا هالاشياء، يعني ما شايفين معي كيف؟ زادوا هون. عندنا هون تحت برج تغير معلم، نفس برج الاساسن نفسه. عندنا هون شباب تحت المكان الخريطة غيروه معلم، صار في سد بالبرمودا. والاضافات اللي فرجيتكم اياها شباب بالصورة، حلو مرتب شيء باللوز، حلو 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 حلو. okay هاي بالنسبة لخريطه برمودا معلم. يا سلام. okay هونيك المارس كمان لازم يكون يغيروا عليه، ضافوا الاشياء هونيك. خلونا على المارس شباب بشكل سريع ونشوف. حتى هون شباب كل شيء ابراج معلم هون على اليسار، حتى البرج هذاك الموجود هونيك شايفينه كمان تغير اشكاله كله معلم، كل شوي في ابراج صار نفس اساس معلم، يعني بلوز. okay شباب مثل ما انتم شايفين عندنا المارس معلم تغير شكله هون معلم، صار غير. okay هون عندنا صار اضافه هون جديدة، تمام والله شيء حلو. يعني عبوا شوي المنطقة معلم، صرنا يعني ما هون كانت المنطقة كثير كانت open، صرنا نقدر نحمي حالنا معلم وتمام التمام. حلو هون بالميل شبه زادوا هلا هالكاميون معلم، بالميل زادونا هالكاميون باللوز معلم، لوز يا اخي. هون شباب هذا عنده ال M4 باللوز يا زلمة، حلو. طبعا شباب لما تشوفوا على الاسلحة هون معلم، هون صار يعطونا هيك تفاصيل اكثر على الاسلحة، تمام. انا هون داخل الان سولو، شوف الماكينة، هذا هو ما تغير شيء فيها كثير على حاله. ثواني شوي. هون لما نشتري شباب نشتري الاسلحة بتيجي دائما، يعني تيجي already، ممكن تيجي مطوره معلم، صح معلم؟ لا ايه صح، بتيجي مطوره من اول، يعني باللوز بتيجي مطوره. حلو okay لنشوف شو في داخل هالبرج معلم. نوقف هون، شو راح يصير معنا هون؟ هل يا ترى في شيء لازم نعمله؟ ما في شيء عم يصير هون يا شباب، واقفين عادي على البرج. okay اللوز كل شيء تمام، حلو ما في شيء. طول بالك رح احاول انط شباب، شو رح يصير عجب؟ رح اموت، هذا اللي رح يصير معنا حبيبي والله. الماكينة هون صارت هون مكانها، خلينا نشتري هالمكان هاي، هالماكينه هاي شبه القطعة هاي. طول بالك خلينا نعبي دمنا معلم. هي هيك معلم لهون يا شباب الجميلين التمانو. والله ماكسيم هذا هو شباب، يعني ماكسيم يعني ما تغير شيء كثير فيه اشياء، easy حلو. so حبايبنا الكرام راح نشوف اكثر ان شاء الله بعد تحديث، يعني لما نعمل ممارسة اكثر واكثر شباب. هذا يعني كان عبارة عن ملخص خفيف سريع نظيف هيك شباب عشان يعني نشوف مع بعض يا اساطير. so حبايبنا ان شاء الله عجبكم، يعني ان شاء الله عجبكم هذا. اعطونا رايكم بالتحديثات، بالتحديث بالتعليقات يا اساطير، تمام حبايبنا؟ واكتبوا لنا بالتعليقات شباب شو اكتشفتوا انتم، شيء جديد ما جديد معلم، وكل شيء تمام باللوز اللوز. okay okay معلم. so حبايبنا ان شاء الله عجبكم البستنا وهذا كل شيء باللوز. بنشوفكم على خير، اكتبوا لنا بالتعليقات. Yes boy.